الحقوني، انا مش بعرف اعوم، الحقوني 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 الحقوني. ايه ده؟ ايه الصوت اللي انا سامعه يا دولفين ده؟ انا فعلا سامع صوت. ده تقريبا بنت بتغرق في البحر. طب تعالى بسرعة ننقذها، يلا يلا بسرعة، يلا تعالى ننقذها. تعالي على ظهري يا حبيبتي، ما تخافيش ما تخافيش، تعالي على ظهري، ما تخافيش، مش هتغرقي ان شاء الله. احنا هنلحقك. تعالي معايا، هوديكي للملكة، الملكة بتاعتنا، حورية البحر. يلا تعالي معانا، هي هتنقذك ما تقلقيش، وهتحميكي من الاشرار اللي غرقوكي هنا في البحر. تعالي. الله، في ايه يا دولفين؟ ايه الصوت اللي انا سامعاه في مملكتي ده؟ اول مرة اسمع صوت جامد في البحر كده. يا ملكة، فعلا في النهاردة حادثة فظيعة حصلت في مملكتنا. البنت دي يا ملكة لقيناها بتغرق، انا والسمكة لقيناها بتغرق وصوتها عالي جدا في المملكة، والمية محوطاها من كل ناحية، فلحقناها وجبناها ليكي على السرير تشوفي هتعملي فيها ايه يا ملكتنا العظيمة. طيب اما نشوف كده تفوق بس كده ان شاء الله، ونشوف هي مين اللي رماها في البحر بتاعنا وعايز مننا ايه. الحمد لله على سلامتك يا حبيبتي. ايه ده؟ انا فين؟ ما تخافيش، انتي في مملكة حورية البحر. حظك حلو انك جيتي في مملكتي، مملكة الخير. بس كنت عايزة اعرف ايه اللي حصل لك بالظبط. انا كنت بصطاد، بعد كده السرير خطفني، ولما صوت لما صوتي اكيد رماكي في البحر علشان محدش يكتشف الجريمة بتاعته، وانه كان عايز يخطفك. ياه، ده نفس اللي حصل معايا، اللي حصل معايا بالظبط وانا صغيرة. بالظبط؟ طب احكيلي. كنت صغيرة قد كده، وكنت بحب جدا اني اصطاد السمك كل يوم، وبحب منظر البحر. كنا عايشين في جزيرة في البحر، وبابايا راجل غلبان، وانا كنت بصطاد السمك علشان اوديه لاهلي وماما تعمله لنا وناكله. والشرير لما جه لقاني واقفة لوحدي بصطاد، برضو كان عايز يخطفني، ولما برضو صرخت لم حدفني في البحر. بس انا بقى عشت حياتي وكملتها كلها في البحر، وبقيت حورية بحر، وعرفت اتأقلم وعرفت اعيش في البحر. طبعا اهلي ما عرفوش انا روحت فين، لكن انا من حبي في البحر عشت كل حياتي في البحر. انتي بقى يا حبيبتي يا صغيرة قدامك حاجتين، يا اما تعيشي معانا هنا حوريات البحر وتبقي حورية زينا، يا اما تروحي لاهلك. لو انتي مش حابة تعيشي في البحر، انتي اختاري. انا هختار ان اروح لاهلي. خلاص زي ما تحبي، برضو لما ترجعي لأهلك أكيد أفضل، بدل ما يتعبوا قوي على فراقك وعلى إنك بعدت. ما تخافيش يا حبيبتي، أنا هساعدك، مش هسيبك، مش هخليكي تكملي زي بقية حياتك كله في البحر. أنا هساعدك وهوديكي جزيرة اللي عايشة فيها أهلك. عمري ما هخلي اللي حصل معايا يتكرر معاكي تاني. شكرا يا حورية البحر انك كرتي، والحمد لله. الحمد لله، الحمد لله يا حبيبتي انك لقيتي حد ينقذك ويرجعك لأهلك، بدل ما تعيشي حياتك كلها في البحر زيي.